زمانك الله وإيش اللي باقي الله الأول ما هو مكانك الشعلة راقي بولو على عالي والهمة مية حطيتك في بالي الثاني مولية الشعلة عالي والهمة مية حطيتك في بالي الثاني مولية وعيش اللي باقي الأول ما هو مكانك الشعلة راقي راقي عجبتني صيحة قدموها فريق اللهب قبل الهوى وأنا ودي يقولوها مرتين تفضل يا شباب قول الصيحة اللي قبل الهوى قلتوها بس ما نرحب بال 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 لا أنا أبغى من الصيحة لا تقولي ترحب وتضيع الكلام أبغى الصيحة اللي قالوها قبل الهوى حنقول تحت الهوى حنقول فوق الهوى حنقول قول دحين جنب الهوى وسط الهوى يلا قول يا شباب خلال الهوى خلال الهوى تفضل تفضل أبو عمر بسم الله رحب رحب يا هلا وسهلا فيكم معنا في ذهب وإياب بين الشعلة ولهب كلام كبير تنافس مثير لقاء خطير مستطيل كبير ما نعرف إيش المصير قد يكون سندويش وقد يكون فطير وقد نذهب بكم من الرياض إلى الخرخير خرخير نعم مرة واحدة أظنك لن تكون السفير أبو عمر تقلق بشارة نحن نعمل وأنتم ترقدون على السرير نرقد على السرير ألا تعلموا أن ليس فينا صغير بل كلنا من الكبير هذه الفقرة مشاهدينا الكرام أن اللعبة الأولى في 90 يوم الأربعاء حتكون عند الفريق اللي ياخذ 2-1 يعني نحن في 3 أيام يا يفوز 3 أيام اللهب ويلعبوا ولا نفوز 3 أيام ونلعب ولا فريق يفوز يومين والفريق الثاني يفوز يوم واحد هنا تكمن أهمية هذه الفقرة وقبل البداية لابد أن نسمع الزئير عطونا صدى شوي صدى حلو كذا صدى نعنوشي نعنوشي نعنشة بسم الله الرحمن الرحيم يلا بسم الله ازعر أيها الأسد نزعر يلا أول ما نبدأ المنتخب وليد يشعر من تعب من دون ما يبدي سبب يبغى يفوز بالذهب يبدو لي راسه انقلب ما شاف قدام لهب خذوا دا شلخ ملخ ترلالي خذوا دا شلخ ملخ ترلالي شعر قصيد وهندسة عجيب هذه مدرسة يا ترى منه أسسة من غير أي بربسة أساس ناعم ملمسة خذوا دا شلخ ملخ ترلالي خذوا دا شلخ ملخ ترلالي نشيد لعب تكتكة من دون أي فذلكة وهذا كله مسلكة يربش خصمة يفلكة يا شميرة يا يعنكة خذ بودا شلخ ملخ تريلي خذ بودا شلخ ملخ تريلي أول ما نبدأ المنتخب وليد يشعر بالتعب من دون ما يبدي سبب يبغى يفوز بالذهب يبدو لي راسه انقلب خذ بودا شلخ ملخ تريلي خذ بودا شلخ ملخ تريلي شعر قصيد وهندسة عجيب هذه مدرسة
يا ترى منه أسسة من غير أي بربسة؟ أسس ناعم ملبسة هدودة شلخ ملخ ترللي هدودة شلخ ملخ ترللي نشيد لعب وتكتكة من دون أي فذلكة وهذا كله مسلكة يربش خصمة يربكة يا يا لك هدودة شلخ ملخ ترللي هدودة شلخ ملخ ترللي هدودة شلخ ملخ ترللي عوافي عوافي شكرا شكرا بعد البداية الحماسية من الفريقين والأهازيج الجميلة من ابتداء بالشعلة ثم اللهب